في ايه؟ شبك في ايه؟ فجأة لمع نور السعادة بقلبي الحزين بعد أن كان الليل شديد الظلمة، لكن النور اختفى ثانية، وتحول الشراب الحلو الذي كنا سنشربه معا إلى علقم. راح هدوء القلب وبكت روحي التي كانت تحيا على ابتسامتك. هل أنتظر عودة النور ثانية أم أستسلم وأترك قلبي يموت بهدوء؟ فالحياة من دونك بلا معنى، وروحي تضعف وتموت وتموت. شهرزاد حبيبتي. عمو أنور، أنا كنان. كنان؟ إيه. حبيبي اشتقت لك كثير، كيفك؟ أنا كثير اشتقت لك عمو أنور. عمو أنور؟ قول حبيبي. ماما ما عم تفيق، عم ناديلها وعم قلها ماما فيقي بس ما عم تفيق. ليش؟ شو صاير لها؟ عمو أنور أنا كثير خايف عليها. لا تخاف، اوعى تخاف حبيبي، أنا جاي فورا. أنور؟ شهرزاد. ليش اجيت؟ ما عم اتحمل، ما عم اتحمل تبعدي عني. ليش ما عم تصدقيني؟ ليش ما عم تصدقي انه هديك الليلة اللي عشناها هي الزلة الوحيدة بحياتي؟ ليش ما عم تصدقيني؟ ما حبيت غيرك وما رح حب غيرك ابدا، انت الوحيدة اللي ملكتي روحي. صدقيني حبي إلك أكبر من أي حب بالعالم، وهو طاهر ونظيف مثلك. صدقتك. عن جد؟ إيه عن جد. يا عمري شهرزاد كتير اشتقت لك. وأنا كتير اشتقت لك. أنور. ماما فيقي، ماما، ماما. كنان شو في؟ انتي عم تحلمي. ايه كنت عم بحلم. ما خفتي؟ لا ما خفت، كان حلم حلو كتير. أنا كمان حلمت بس خفت كتير ماما. لا تخاف يا ماما، لا تخاف بنوب. معلش نام عندك؟ تعال تعال جنبي.